أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم. والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. ما شاء الله، سبحانك يا رب. الله. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. الله ما شاء الله. نعم وفقنا الله ما يحب ويرضى. الله. نعم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة. الله فضيلك إن شاء الله. الله بالله. إلا أن تكون تجارة. إلا أن
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا. يا سلام، أعاذنا الله، يا سلام. وكان ذلك على الله يسيرا. الله ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا. وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ما شاء الله، الله يزيدك، الله ما شاء الله. نعم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله. نعم، نسأل الله فضله. اللهم زدنا الله غيرك. واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. الله عليك. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا. نعم سبحانك يا رب. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن
آمن واسألوا الله من فضله. ما شاء الله. نعم نعم جميل. اللهم زيد. ما شاء الله عليك. واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. الله الله. زيد. ما شاء الله. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم. إن الله كان على كل شيء شهيدا. سبحانك يا رب. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. ما شاء الله. نعم نعم. اللهم زيدك. أكبر. الله الله. وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. ما شاء الله. نعم. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. نعم ما شاء الله. اللهم زيدك عليك. إن الله كان عليا كبيرا. الرجال قوامون على
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. ما شاء الله. نعم أيدت يا أحسن ما شاء الله جميل جدا. اللهم زيدك عليك. إن الله كان عليا كبيرا. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله وحده لا الله أكبر الله ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ صلوا على حبيبي صلى الله عليه وسلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. صلى الله على النبي. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. في